كنقول هذا. التوضيح. التوضيح، ماشي كنقول لك انا جيت تقدى عندي حيت انا معقول ولا بلا ما تقدى عندي. حنا كنهض هو كنفصلوا في هاد الزواقه هذه، ها هي، اجي نشاركوها معاك. ها هي، هاد الخديه ديالها والطلميطه، هاد الطلميطه ديالها. راه شي حاجة qualité، لا في الثوب لا في الخدمة ديالها. شتي هادي راه مخدومة ثوب ديال المطروس. ماشي توب عادي. ماشي توب ديال تسبينه وحده. ماشي ديال ايوب. حنا غنتعاونوا مع الدراوش. كيقول لك حنا جبنا مطروز غنتعاونوا مع الدراوش، راه ما كاينش شي واحد كيتعاون مع واحد، هذه نصيحة. انسان كي راه ما كاينش شي واحد حال المحل وغيبقى يتعاون مع الناس. ما كايناش. لا، راه الوضوح، راه ما كاين مثلا ماشي توب راه غنجيبو ب 150 درهم ونبيعو ب 120 درهم، ولا توب غنجيبو ب 200 درهم وغنبيعو ب 180 درهم باش نتعاون مع الناس. لا يعني هذيك غير مثلا كاين الانسان اللي كيتيق كيقول لك اودي راه غنتعاونوا مع الدراواش، دايرين promotion، دايرين هادي، راه بشحال ما تقديت راه غندير البركة ديالي باش غنربح. هذيك حيله ياك اخو عز. حيله من الحيال، ما كنديروش هذاك الشيء حيت هذا الشيء ولا بزاف، راه في التليفون ولا غارق بهذا الشيء. حنا دايرين promotion توب 10 دراهم، ما كاينه حتى حاجة من هذاك الشيء. يعني كيكون ناقص في ال qualité على حساب الثمن باش كيقولوا. هذا الشيء اللي كاين. واش كاين شي توب كنجيبو داير 10 دراهم؟ راه ما كاينش. لا يمكن. راه لا يمكن. كيجيو الناس قسما بالله الا كيجيو الناس ماشي القصاريه عندنا ولا التليفون كيدور ما بين الحريفيه، كيقول لك اودي راه كاين، والغريب في الامر حتى واحد ما كيهضر على هادشي. انا راه ما عنديش الرومي وكضربنا النفس على الحرف، راه ما راه هادشي يعني راه ولا كذوب في بزاف. كذوب، ما كاين حتى شي راه حاجة كذوب. صحيحه. دابا مثلا كيدير واحد فيديو، كتجي السيدة كتصور ليه، ما عارفه هاد التوب واش فيه rouleau ولا ما فيهش، ولا ما عارفه حتى حاجة. باغيني غير تستقطب الناس وصافي. صافي تصور نسبه المشاهدة وتاخذ هذيك البركة والله يعاون. كتلوح الفيديو مع 9 الليل، كيجيو الناس في الصباح كيقول لهم هذاك التوب تقاضى، كاينه ديال 30 درهم. يعني حشومه. راه حشومه هادشي والله الا حشومه بالله. وكنتمنى حتى الدراري الحريفيه يهضروا على هادشي، راه كلشي مقلق على هاد القضية وحتى واحد ما كيهضر في هاد الموضوع هذا. ماشي معنى راه ما عنديش هذاك حتى الناس التوب. اللي ما كيصوروش دابا، حتى شي واحد اللي ما كيصوروش كاع ما كيديروش فيديوهات، كيجيو عندهم الناس كيسولون فين هو التوب ديال 10 دراهم. يعني نتوما راه كتكذبوا راه هاد كلكم. القضية والله العظيم انا كنت غادي خارج نعبر لواحد السيدة، وجات السيدة عند السيد صاحبي عند رضوان، سولاتو قالت لي واش انت اللي داير التوب 20 درهم، واحد الزواقه هو كيبيعها ب 40 درهم. قال لها لا ماشي انا، وهو ما داير لا فيديو لا حتى حاجة. هادشي ما خاص يتهضر فيه هادشي، راه عادي. دازو المطروز تا هو اخويا عز الدين اللي هادشي اللي كاين. دازو المطروز كيقول لك راه المطروز ماشي الثمن ديالو. المطروز على حساب ال qualité ديالو. راه ما حساب كاينش الثمن. على حساب كل ما زاد ال qualité كتزاد الثمن. هادشي اللي كاين، على حساب ال qualité وعلى حساب الثمن. وماشي انا غندير باش يجيو عندي الناس ونكذب عليهم نقول لهم لا راه هذاك ما بقاش، الحاجة اللي باقا راه باقا واللي ما باقاش راه ما باقاش. هادشي اللي كاين والحمد لله. انا يكونوا الناس غير قلال، ما تكونش هذيك الجوقه بزاف، وحنا خدامين والله ما مريحين. داكشي اللي كاين. دابا المطروز باللي كيطرز دابا في هاد الثوب هذا، يعني الثوب مزيان. الثوب مزيان، صبان qualité مزيان. ورد، حنا راه ما كاينش كنهضروا مشكل. على حتى واحد منا، كنهضروا على شي واحد، كنهضروا على العموم. داكشي اللي كاين. حيت الانسان كيشوف فيديو كيقول لك راه كيهضر عليا بحكم راه كنعرفو، والله ما كنهضر على شي واحد، كنهضر عادي. دوك الميساجات اللي كيجي. هادشي اللي كاين. واش عندك الثوب ديال 130 درهم، عندك الثوب ديال 150 راه درهم. هادشي راه والله العظيم لما كتقول لك client الثمن كيقول لك لا راه كاينه بالقد والقد، راه ماشي خو قد خديتي بعيد كل عندي قد ما بعد. خديتيش، راه قد خديتي قد ما خديتيش، راه والله ما خو. قد كاين ال client اللي كيتيق فيك. حنا وصلنا لواحد المرحلة كيقول لك صايب ليا من هذا مثلا، كيقول لك صايب ليا منه، ما كيقول لك لا ثمن لا حتى حاجة، حيت عارف خدم عندك العام اللي فات وعارف اشنو كاين. عارف يعني كيجي ما كاينش هذا العام كيدخل المغرب ولا خارج المغرب، داخل المغرب، كيقول لك صافي خدم ليا، كتقول لي انا غنجمع لك حساب، كيقول لك حتى الاخر جمع لي الحساب. هذه هي المرحلة اللي وصلنا لها حنا. حنا مشات هذيك القضية ديال الاشهارات وجيو promotion، هذه كاينش هذاك الشيء. الحمد لله المصداقية هي كل شيء. هادشي اللي كاين. وتحية للمتتبعين ديالنا، وبحكم حنا ولاد ال domaine راه كنا خياطة وجينا تعلمنا وهذا، كيبقى فيك الحال على هادشي، حيت هادشي ما كانش شحال هادي. هادشي اللي كاين. والهاتف ديالنا راه 06 66 85 27 89. ماشي معنى انا كنقول هاد الهضرة باش تجي تقدى عندي ولا كنقول هاد الهضره. التوضيح. التوضيح، ماشي كنقول لك انا جيت تقدى عندي حيت انا معقول ولا بلا ما تقدى عندي. حنا كنهضروا الهضرة ديال المعقول، خاص الانسان يقول شي حاجة ديال المنطق. كتضربك النفس على ال domaine. راه ما كاينش. كتضربك النفس على مثلا ال domaine، وانتوما راه عباد كلشي. الله 5 دراهم، ما كاينش هذا الشيء اصاحبي. كذوب. راه حشومه. كذوب. انسان بعقله الانسان كبير وبعقله وكتكذب راه حشومه. جيو الخياطة فابور، الثوب 5 دراهم، لا حتى هذا المحل وهاد الخدامة وهادشي فابور ناقص يمكن. 10 دراهم لا من يمكن. راس المال. لا ما يمكن. يمكنش. والسلام عليكم. حنا الانسان اللي معقول راه ما يتقلقش علينا، حنا كنهضروا على هاد الناس اللي دايرين هادشي. الفتنه. هادشي اللي كاين. وتحية للحريفيه فين ما كانوا ولاد الناس. السلام عليكم.